الناس طبعا الشغل الصح انك لما تدقج الاول وتعمل تربيع وتأكيس وتشد الخطان على البوج وتركب اياه الزاوية. انما احنا هنا عند الراجل ده راجل مسكين وفقير، وانتوا ديكم شايفين كم محارة قديمة واحد الله يرحمه كان عاملها. مركب وتجي فاحنا لما نعمل له على قدر الشغل يعني بدل ما تأمن بجبس والبتاع، فاحنا لما نركب له زاوية نشطها كده عايز خليها تخدم تخدم على المون اللي الراجل عاملها. طبعا كان شغل قديم معمول وخطان وحشة، وهو الراجل حتى كان لما يدرع زي ما يكون كان يدرع بجريدة مش بقدة. يلا يا ابن ارفع. ماشي ارفع وخان. اهو بتملى زي كده لما اقول لكم فواصل دي. نظف هذا الطلوش من المونة دي. هوب ارفع. تملى كده كل ما يكون في تربيات تزود المونة حلو، وهتلاقي الدنيا تظبط معاه. ايه رايك في شغل الجبس في الجنابه معلم عبده؟ والله شغل الجبس ده يعني ممكن هو مش محبوب يعني، بس احيانا لو اضطريت ليها. الله يجازي النجارين، سواء ما يخليك تبقى مغصوب انك تشتغل في كمر ويبقى كمر معانا بلا ربنا. يعني ممكن لو انت اشتغلت يعني لو الظروف حكمت واشتغلت في كاميرا جبس، اما تطرطش اهم حاجه تطرطش زي الناس، ترش الجناب زي الناس الاول وتطرطش الاول، تطرش اسمنتها زياده تكون خشنه بحيث تعمل تبقى حاجه مخربزه في الجنب بحيث المونه تمسك فيها، وتدي طبقه كده رقيقه مغبره، يعني مغبره اللي هو تخلط عليها شويه جبس كده وخليتهم في بعض وبعد كده تدي طبقه مون زي ما احنا مطلوب. عليكم السلام. الله وبركاته. تفضل يا عود. إذا حالك تفضل. هات يا محمد. هات اللي عندك. هات بسوق. خلي بالك من الكلام. هات لي شوية مون انت. قلب شوية مون اهو. ارفع مون بسرعة. قلب بالطية وخلص انت على ما يجي. هذا زي ما اقول لكم بعد ما كله تركب الزاوية تيجي وازن كده. وطبعا الاحسن حاجة ليك وانت شغال زي كده يبقى معك ميزان مية تحطه على قدام من هنا كده، وزنة الشباك وزنة زي ما احنا شايفين اياه. هذه الزوم خدم على بعضيها كلها. بصوا كده. هات يا محمد. ارفع مون. هات المونة جامدة بس. ارفع فوق. هات يا هات يا وسام. هات منه مونة عشان افرد بتاع مونة. يلا فك عشان نقفلها على طول بعد الفرن نقفلها على الفرن الاول. ما انا عارف اللي هو هيقطع. طب ما انا قايل لكم النور هيقطع، مش قايل لكم انا من ساعة ما جيت النور هيقطع. ارفع ايدك فوق. ارفع تتكفى على وشك.
ارفع فوق. ارفع اضرب بسرعة. بارك لك. امشي بسرعة خلينا وتيجي مقفل ياه. اما تضطر تبني طبعا مونة على المحارة اللي كانت عاملة احنا. اما الضاري ياه. الضاري الشغل القديم عيوب الشغل القديم زي ما اقول لكم. زي ما انتم شايفين. هات يا حسين. تعال بس ترجع لورا ارجع لورا ارجع لورا. غلطان زهير. شوف انت الدنيا جو. ظبط حالك جو انت. بديك وشاي تحط شاي يلا نظبط الشيء. شوف في اقول لك هات المي. شايفين دي مونة ترضي ربنا ده. واحد جايب لنا 2 كيلو اسمنت عاوز يمحر بهم نص كدان. خف خف قال لي بيده خف. طبعا واحد قلب المونة دي. هات طلشين. هوب هات في ناس لما تركب الزاوية دي بكذا طريقة. في لما يملى مونة تحت الزاوية زي ما انا وريتكم. وفي ناس لما تحط على طول كده مثلا تحط الزاوية تيجي جايب المسطرة. المسطرة فين؟ المسطرة الليمونة. حاضر. خد الأول حط منك ارفع. في ناس زي ما بقول لكم ارجع خلاص يا لما تبقى تحط الزاويه دي تحطها على الحيط. واحد يبقى سنتاله ويوزنها كده يوزنها بميزان وما تملى عليها انت من هنا ومن هنا. تيجي حايش القده وتملى عاد عليها الناحيه الثانيه وتيجي مشطها بعد كده تخليها خشنه بحيث تقبل مونه فوقيه. دي حاجه. في حاجه ثانيه برضه. ناس ممكن لما تلاقي حاجه هتاخد تربيه زي دي اللي احنا عملناها. اما تيجي جايب القده او القده دي وما تيجي حاططها كده وتملى عليها مونه لما تممها الاول. وبعد كده تيجي رافع القده وتيجي ملبس هي الزاويه تيجي وزنها ثاني وتضرب عليها بالقده كده وخلاص. ده بالنسبه لشغل الزاويه. زي ما بقول لكم هات الزاويه كده. هات الزاويه اللي اديتها لك انا عشان اوري الناس القصه ازاي. القصه اللي هي الصغير. اي حته صغيره هات. اي حته صغيره هات. اي حته صغيره هات عفوا عشان اوري الناس القصه ازاي بتاعت الزاويه. هذه الزاويه انت زي ما بقول لك لما تيجي تقصها من هنا كده بص. لما تقصها كده ومن الناحيه الثانيه هناك بحسب ما تخدم الزاويه كانها زاويه 90 على بعض. عرفتوا؟ هذه قصه الزاويه لما يكون واحده تلحمها ببعض او شباك زي كده اما تركبوا. هذه القصه بتاعت الزاويه زي ما بقول لكم مفيش اسهل منها.
والمقصة دي عارفينها، المقصة دي. أهم حاجة تصلي على سيدك النبي. عليه الصلاة والسلام. ولو عجبك الفيديو اشترك لنا في القناة ودوس لايك، وجزاك الله كل خير، وانتظر الفيديوهات القادمة إن شاء الله عن المحارة وعن المعمار عموما، محارة، نقاشة، سباكة، كهرباء، بنى، أي حاجة بالنسبة للمعمار. يلا السلام عليكم. جزاك الله خير يا عم عبد.